السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو بتاع النهاردة يا جماعة قنبلة بجد، مهم جدا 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 لكل اللي عايزة تربي طيور ببلاش. عايزة تربي طيور من غير ما تتكلفي ولا جنيه، ببلاش ببلاش بمعنى الكلمة. تقدري تأكلي طيورك لمدة أسبوع ب3 جنيه بس. والله ما بكذب، ب3 جنيه بس تقدري تأكلي طيورك طول الأسبوع ببلاش خالص. اتمنى بقى ان الفيديو ده ياخد حقه وتعملوا لايك للفكرة، وان شاء الله باذن الله تعجبكم الطريقة. وخلوا بالكم انا هقول لكم على التفاصيل ازاي تستخدمي الوصفة دي والطريقة دي بشكل صحيح عشان ما يبقاش لها اي اثار جانبية خالص على الطيور بتاعتنا. بس بالله عليكم تعملوا لايك للفيديو وتوصلوا الفيديو دوت، لان يعني مش عارفه اقول لك ايه. الافكار بتاعتي حاجه ناس بتاخدها وبتعملها وابص الاقيها جابت مشاهدات ملايين، وصاحبه الفكره الاساسيه قاعده حرام ما عندهاش حتى 1000 ولا 2000 مشاهده. فيعني ده بيبقى بسبب ان الناس اللي بتتفرج ما بتعملش لايك. فيا ريت يا جماعه تعملوا لايك للفكره اللي هنعملها دي. طبعا احنا عندنا وصفات كتيره جدا على القناه لتوفير الاكل وازاي نربي من اول يوم. طبعا الفراخ البلدي سواء للتسمين سواء للبيض، دي احلى واجمل نوع فراخ ممكن تربيه ببلاش من اول يوم. وعملنا كتير وصفات من اول يوم عادي جدا، مفيش منها مشاكل، ما هياش متعبة شوية زي الفراخ البيضة. يعني نسبة العلف اللي عند الفراخ البلدي مش زي العلف اللي بتاكلها الفراخ البيضة. تمام كده. وقلنا برضو ان العلف يعني اولا اليومين دول ما شاء الله كل سموم والحاجات، تلاقي طيورك عندها اسهالات وشغلانه ما يعلم بها الا ربنا. ويعني لو انت عايزه تعرفي ازاي تتصرفي مع اسهالات بسبب سموم العلف، هسيب لك اللينك بتاع، اكتبي لي قولي لي انا عايزه فيديو علاج السموم بتاعه العلف ازاي اتصرف معاها، وانا احط لك اللينك بتاع الفيديو في صندوق الوصف او في التعليقات. هنشر لك اللينك في التعليقات، اطلبيه مني مثلا بس وانا هكتبه لك ان شاء الله. بعد كده النهارده هنعمل اكل يكفي الفراخ بتاعتنا لمدة اسبوع كامل، بحاجات مش هتصدقيها وبطريقة مش هتتوقعيها. طبعا اللي قدامنا دون اكل بيتي، عملنا عنه حلقات كتير قبل كده وقلنا، ودي خلطة الشيشة اللي احنا بنعملها اللي بنسويها على النار. كل دي حاجات قديمة، ولكن الجديد بقى جديد شديد زي ما بيقولوا. هنعمل النهاردة طريقة أو فكرة روعة جدا من أيام الجدود من زمان، كانوا بيربوا عليها ما كانوش بيستخدموا غيرها، وكانت فراخهم بتبقى جميلة جدا وطعمها حلو جدا وفيها لحم ووزنها جميل جدا. بس في حاجات بسيطة كده في الطريقة اللي هقولك عليها ما ينفعش نستخدمها للفراخ بطريقة معينة، وبرضو نستخدمها ازاي. يعني هقولك ازاي تستخدميها للفراخ، ازاي تستخدميها للبط، ازاي كمان تستخدميها للفراخ البيضة. يعني تقدري تربي البط والفراخ البيضة والفراخ البلدي، كل طيورك وكل الأعمار بنفس الطريقة دي. ممتازة جدا والله، نتيجتها حلوة جدا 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 وموفرة واقتصادية. رحت عند العطار وجبت ربع كيلو فول من بتاع الطيور. الفول بتاع الطيور ده الكيلو ب12 جنيه، ربع كيلو ب3 جنيه. يعني انا كده ما جبتش حاجة غير ب3 جنيه بس. متستعجليش وتقولي ما انا عارفة، لا اصبري علشان هتلاقي معلومات كتيرة جدا جدا تخليكي ازاي تستخدمي الفول ده، الحبة الصغيرين دهم اللي ب3 جنيه دهم، طول الاسبوع للفراخ بتاعتك وللبط ولكل الطيور اللي عندك، وتأكلي طيورك كلها منهم. كده الربع كيلو فول ده انا هعمل فيه ايه؟ هنقعه في مية شوية كده لمدة ساعتين 3 علشان اعرف اسويه. هسويه على النار، احط عليه مقدار المية المناسب واسويه على نار هادية لمدة 3-4 ساعات لحد لما يستوي خالص على نار شمع. هنعلق عليه كده على البوتاجاز ونسيبه على نار شمعة. انا عايزاه يكون مستوي قوي، ما يعني زي اللي احنا هناكله بالظبط. طبعا غسلناه كويس ونقعناه في ميه، وبعد كده سيبناه يستوي. وكل شويه كده نقلبه، لو احتاج ميه تاني نديله ميه ونظبطه عشان يبقى تمام التمام. شايفين بقى كميه الفول اللي بقت عندي؟ ما شاء الله الفول استوى زي الفل. الحله دي كلفتني 3 جنيه. تمام. هعمل ايه بقى؟ قسمتها زي ما انتوا شايفين كده في 7 اكياس، دول 6 اكياس
والكيس السابع هقول لكم بقى هنشتغل عليه، ودول هاخدهم معينهم في الفريزر او في التلاجة. تقدري تحتفظي بيهم في التلاجة لمدة اسبوع عادي، مش هيحصل لهم اي حاجة. ولو هتحتاجي وقت اطول تحطيهم في الفريزر، يعني لو انت هتعوزيهم بعد وقت اطول تحطيه في الفريزر اكتر من اسبوع. لكن انا عشان اسبوع هنحطهم في التلاجة، اي علبة كده ولا اي حاجة ونحطهم فيها ونحطهم في التلاجة عشان ما ياخدوش مساحة يعني. وكل يوم هناخد كيس. طب هناخد الكيس ده هنعمل بيه ايه؟ تعالوا اقول لكم. انا خدت كيس منهم وحطيته في برطمان. تعالي بقى اقول لك هاكل بيه فراخ ازاي. انت لحد دلوقتي مش مصدقه وبتقولي ايه يعني دول هتعملي بيهم ايه؟ الجزء السابع من الفول اهوت، هاخده اعمل بيه ايه بقى؟ زي ما هو كده بشويه الميه اللي فيه وشويه الفول اللي فيه، هضربه في الخلاط. ده عندي خلاط قديم مخليه للطيور، هضربه في الخلاط الاول من غير ما اضيف عليه اي حاجه لحد لما ينعم خالص. يبقى عندي كده مسحوق من الفول او ميه الفول المكثفه. بعد ما ضربته في الخلاط هبدأ ان انا اضيف حوالي لتر ميه عليه واضربه تاني في الخلاط بلتر الميه ده، او لتر الا ربع كده، يعني ما تكتريش ميه قوي. زي ما انتم شايفين كده المقدار دون حوالي كوبايتين كبار من الميه. واخد الميه دي اقسمها نصين، نص هحطه هنا ماشي، ونص التاني هصفيه واقول لك بقى كل حاجه نستخدمها ازاي للطيور. وبكده هتاخدي يعني هتشوفي انت بنفسك. استمري اسبوع واحد وشوفي شكل فراخك وعامله ايه وبطك هيبقى عامل ازاي، وحتى الفراخ البيضة هتبقى عامله ازاي. اللي انا صفيته ده هيبقى للشرب، واللي ما تصفاش ده هيبقى لحاجه تانية هقولك عليها دلوقتي. هنزوده وهنخليه يكفي الطيور بتاعتنا. كل يوم لو عملتي كده والله العظيم لا تشوفي احلى فراخ عندك واحلى بط. هحط بقى الحاجات الخشنه، اي تفل خشن هحطه على في البتاعه الطبسيه دي. ودي ميه خالص صافيه اهي ونضيفه. وديت اللي هي الفول عليه حبات او حبيبات عادي جدا. بفضيه كله علشان ما فيش حاجه تروح يعني، حتى كان في حبه في على الشفشه. ده بقى العيش الناشف. اي عيش بيفيض منك في البيت ما ترموش في الزبالة، حرام. خديه كده في البلكونة وحطيه على قطعة قماش وفرديه. شوفوا انا عاملة كمية قد ايه ما شاء الله. دي كانت الشكارة دي كانت مليانة ماشي. باكل بيها الطيور بتاعتي طول الوقت. انا بعمل شكارة واحوشها وبعد كده ابدا اشتري طيور، وبعد كده افضل احوش في الشكارة. العيش ناشف جميل مفهوش عفن، مفهوش اي مشكله. ليه بقى؟ لاننا نشفناه كويس في الشمس لحد لما بقى حلو جدا من غير قبل ما يعفن وقبل ما يحصل له اي حاجه. اول باول كده بتنشفيه في البلكونه في الشمس عندك في الهواء والشمس، وبعد كده بتحوشيه في كيس او في شكارة زي كده. بصي سهل جدا بقى يتقطن بسهولة جدا. وهنحطه بقى على الفول، على مية الفول ده بقى مش على مية، لا دي مية الفول بتفرق جامد. وحاول ان انا اغطسه كده واخلي كمية العيش اكتر من المية، بحيث ان العيش يشرب كل المية ما يبقاش فيه ولا نقطة بلل. انا عايزة العيش ده ناشف ناشف، فبحط كمية كبيرة من العيش اكتر من كمية المية، واسيبه بقى لمدة ساعة ساعتين لحد ما يتشرب كل المية. وممكن تقلبيه بعد شوية علشان العيش اللي فوق اللي على وش الناشف ده ينزل تحت ويتشرب. شايفين بقى؟ بصوا ما شاء الله العيش ده مش مبلول يا جماعة، ده عيش متشرب بالفول. ده يفرق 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 في تربية الفراخ والله، وجربي وانت هتشوفي بنفسك. انا بقى هاخد منه حبة، وزي ما انتوا شايفين كده بنحط خلطة البصل والثوم والخل والليمون عليها. وطبعا لو حطيتي كركم هنحط فلفل اسود، وكمان عشان الحر هنحط قرن فلفل اخضر مطحون برضو ممتاز جدا جدا على الخلطة دي. وهحاول بقى تعالوا بقى اقول لكم ازاي استخدمه لكل نوع من الطيور بطريقة صحيحة. طبعا حطينا رشة كركم، لازم هنحط رشة
فلفل اسود، عشان الفلفل الاسود هو اللي بيخلي الكركم يشتغل صح. وهنحط كمان بتاع دوت فلفل تاني اخضر مطحون علشان الحرارة، بيخفض درجات الحرارة، وعشان في فيتامين سي بيرفع المناعة. دي طريقة سهلة وحلوة جدا، وعمالة اقول في معلومات اهوت، ويا ريت بس الناس تركز معايا وما يبقاش الزهقان يخرج من الفيديو خالص. انا حسيت كده انه في بلل وبطني، انا يعني انا بصراحة بخاف على طيوري، فانا اشفه بشوية ردة صغيرين، بشوية شيشة صغيرين، بشوية علف صغيرين، علشان يبقى ناشف خالص، لان انا ما بحبش احط للفراخ اي اكل مبلول زي ما انتوا عارفين. بس ده مش مية، ده مية فول. تفرق تفرق تفرق، غذاء وبروتين وفيتامين، يعني حاجة كده. فول بقى، فول اللي هما بيربوا بيه الحصنة والخيول. تعالوا هنحطه للفراخ، ونوع نوع كده مع بعض. ديت الفراخ اللي هي عمر 20 يوم، فراخ عمر 20 يوم عادي جدا. اول مرة يشوفوه شايفين بيجروا عليه ازاي. لو انتي اكلت فراخ كل يوم طاقة زي كده ممتازة جدا. لو اكلتيهم، لو ممكن تحطي دون على الخلطة بتاعت الدشيشة اللي احنا بنعملها، يبقى كترتي كمية الاكل واديتيهم كمية بروتين عالية جدا. والله ما انتي محتاجة العلف بعد كده. وحاجات يعني ببلاش، حاجة ببلاش. تمام. ديت ادي اول نوع من الفراخ عندنا. طيب تعالوا نشوف الفراخ الاكبر شوية هتعمل فيه ايه. بنفس الطريقة اهو، حطيناه بنفس الطريقة. طب تقدري تأكليه للفراخ من عمر قد ايه؟ تقدري تأكليه للفراخ من عمر 20 يوم. من عمر 20 يوم تحطي الخلطة دي للفراخ الصغير، وكل الكبير بقى عادي ياكله عادي. نيجي بقى للحتة المهمة، المية اللي احنا صفيناها بالمصفى فاكرينها، قسمناها، حطينا على كل حبة في سقاية، وحطيت عليهم معلقة صغيرة من العسل الاسود، وبسقيها للفراخ وهم عطشانين جامد. اعملي كده واعتمدي على الله وشوفي النتيجة. بس شيء يعني، والله الفراخ دي لا تبقى يعني ولاد ناس من التربية دي. تمام كده، اكلت فراخك وشبعتيهم واديتيهم طاقة وحيوية وبروتين وكل حاجة ب3 جنيه. لا مش ب3 جنيه، ده الطاقة اليوم الواحد بأقل من 50 قرش. اليوم الواحد بأقل من 50 قرش. هو الكمية اللي انا عملتها مش عشان دول بس، لا تعالوا شوفوا تانيين الكبار. تعالوا بقى اما نحطه كده للكبار وشوفوا بيعملوا ايه. شايفين انا قسمت الكمية اللي انا عاملاها على كل الفراخ. ما تحطيش كمية كبيرة علشان ما تحمضش قدامهم. ده حبة صغيرة قد كده اهو هيملوا حصالتهم قد كده. بحط بقى على الشكارة ليه؟ علشان في فرخات صغيرة، الكبار دول بيضربوهم، لان الكبار دول ما شاء الله تسنين، فوزنهم وسرعة التحويل بتاعتهم عالية جدا. غير البلدي تلاقيه زي ما انتم شايفين كده، ديت الجميزة هي بلدي صغيرة. ليه؟ لانها بياض، فهي طبيعي بلدي كده، حجمها ما بيكبرش، بتاكل نفس الاكل. بس مشكلتها بقى انها اتظلمت، انها جت مع الوحوش دول. فما ينفعش ان انت تسيبي طيورك تتظلم. تعملي ايه؟ يا اما تحطي طبق تاني حته بعيده شويه بس هتلاقي الكبار برضو هجموا عليه. انا بقى بعمل ايه؟ برميلها في الارض. الصغيرين دول ارميلهم في الارض. طبعا الكبير متوحش بيبقى مسيطر على الطبق، مفكر ان الاكل كله في الطبق، ودول بقى بيروحوا ياكلوا اللي مرمي في الارض. بس مش برميه في الارض بقى، برميه على شكار عشان ما يتبهدلش، عشان الفراخ تعرف تاكله. فدي حته كده من التكنيكات الصغيرة اللي بتفرق معاكي قوي في فراخك. تحسي كده الفرخة ما شاء الله طرية وملزلزة برضو، برغم ان هي جسمها صغير، بس وزنها جميل جدا بالنسبة لسنها. الفراخ ديت عمر 35 يوم، مقربين على 40 يوم ما شاء الله. والله فيهم حبة حلوين، يعني على عمر 40 يوم ممكن يندبحوا. الفراخ دي نوعها ايه بقى؟ نوعها ساسو مش فرز، جيل تاني. خلي بالك من الكلمة، تفرق. حذاري ثم حذاري ثم حذاري تجيبي فرز تاني في اي نوع. فرز تاني لا، فرز يعني كلمة فرز يعني مفروز، يعني متاخد الحلو ومديك الضعيف. لكن جيل تاني دي حاجة تانية، ممكن تجيبيه وتربيه عادي. يعني ايه جيل تاني؟ يعني ايه فراخ ساسو جيل تاني؟ انتوا عارفين الجيل الاول بيبقى مشغول عليه صح، يشتغلوا عليه صح، هرمونات صح، الاباء حاجات ضخمة، جابت جيل اول ممتاز. الجيل الاول ده لما يجوزوه لبعضه، ديك وفرخة،
وتاخدوا البيض بتاعهم يرقدوه تاني، يدينا جيل تاني، فبيبقى اقل شوية في الحجم ومعدل النمو، وزي اللي عاملينه في البط المسكوفي. المسكوفي اللي موجود دلوقتي مش زي بتاع زمان. المسكوفي زمان كان البطة ممكن تجيب 12 كيلو، الوقت اقصى بطة ممكن تجيب 7 كيلو. لما بنجيب 6 كيلو 7 كيلو بنقول ايه؟ دي جامبو. المسكوفي الاصلي بتاع زمان اللي كانوا بيجيبوه مستورد كان بيعمل 12 كيلو، وكان بيقعد ياكل وهو نايم كده، ما كنتش تقدري تشيليه من عمر شهرين، ما كنتش تقدري تشيلي الذكر المسكوفي. الموجود ده اسمه جيل تاني. ليه؟ خدوا المسكوفي الاصلي ده وجوزوه لبعضه، فطلع لنا جيل تاني اضعف شوية. فهمتي يعني ايه جيل تاني؟ بيبقى اضعف شوية من الجيل الاول. الا فرز دي لا، ابعدي عن فرز دي خالص. الا اذا كان فرز ديوك بقى وانت عايزه تجيبي ديوك، وفرز برابر وانت عايزه تجيبي فراخ تبيض، دي عادي. فرز الديوك عن الفراخ البرابر دي حاجة تانية. انما فرز تاني ده يعني معناه ان الفرخ ضعيف عن الفرخ الاولاني، فدايما تجيبي فرز اول. لكن لو هتجيبي جيل تاني، الفراخ الساسو دي جيل تاني. جيل تاني بتبقى طالعة قريبة من البلدي، شكل البلدي، ونموها حلو جدا ما شاء الله والله العظيم. طلعوا جمال جمال جدا، عاملين زي الساسو بالظبط. وانا كنت جايبه الفرخ ب4 جنيه، ما شاء الله جمال جدا. يعني الساسو جيل تاني حلو جدا جدا. انا حطيت لهم الاكل، هو انا هياكلوا ويشبعوا. حذاري ثم حذاري ثم حذاري يكون في اكل متمرمط في الارض كده وتحطي عليه تاني، لا. الا في حاله واحده، لو انت هتسيبيهم يومين 3 او يوم او يومين من غير ما تحطي اكل، يبقى انت حطيتي الكميه اللي تكفيهم، ده عادي. لكن ما في نفس المكان يبقى الاكل ما تحطيش اكل على اكل. لما يخلصوا اللي في الارض ده وما يبقاش فيه ولا فتفوته ولا حبايه دشيشه واحده موجوده في الارض، تبدأي بعدها تحطي لهم اكل. فاهماني؟ بعد كده شايفين بقى المية اللي قدامهم دي؟ ده جيركن بتاع الصابون وانا قطعته حطيت فيه مية. حاطه فيه بقى ايه؟ مية الفول اللي صفيناها، قسمنا جزء منها هنا وحطينا عليه معلقة عسل ودوبناه وزودناه شوية مية وحطيناه ليهم. اعملي كده للفراخ بتاعتك وشوفي هيبقى شكلهم ايه، وابقي ادعيلي. تعالوا نروح على البط بقى. البط بقى احلى حاجة في موضوع الفول ده، مية الفول في شوية عيش، وطبعا مية بعيش عادي مع بعض عادي. مش هنفصل المية عن العيش زي ما عملنا مع الفراخ. واكلي البط بقى وشوفي جمال البط بتاعك. هيفرق جدا لما تحطي له عيش مبلول من غير الفول، ولما تحطي له العيش مبلول في مية الفول، هتشوفي احجام واوزان خطيرة جدا جدا. البط من اجمل الحاجات في التأكيل بتاعتها، لاننا مش بنخاف ابدا من اننا نحط له اكل مبلول. بس اهم حاجه ما تكتريش كميات كبيره عشان ما يعفنش قدام البط وياكله معفن او ياكله حمضان، فيقوم يجيله اسهالات ويعيا ويخس معاكي. حطي كميه على قدهم بس، على قد البط بس. خدنا كميه من الميه اللي هي كانت بنحط عليها عيش، وحطيت عليها وحطيتها على الميه المبلول، على العيش المبلول بتاع البط. تمام كده. الفراخ البيضة بقى والكتاكيت، ايه ده؟ هو انتوا هتحطوا كمان للكتاكيت البيضة؟ هنأكل الكتاكيت البيضة بنفس الحاجات دي، بس بطريقة معينة. ازاي؟ المية اللي صفيناها برضو هناخد جزء منها على ايه؟ معلقة عسل، وهنقدمها للكتاكيت علشان تشرب منها. تمام. طيب ممكن طريقة تانية، الفول بقى، حبات الفول نضربها كويس جدا جدا او نفعصها، ماشي، ونحاول ننشفها مع، يعني نحط عليها شوية علف حلوين، او نحط عليها عيش مفروك بقى. هنا هنستخدم العيش المفروك مش العيش الناشف. او لو عندك عيش ناشف ماشي، وطحناه كويس منعماه وتحطيه على الفول يشربه، هتلاقي العيش ده شرب الفول. بس ما تكتريش ميه خالص، يعني يبقى حبات فول سليمه ومفعوصه مهروسه، وهنحطها وعلى الاكل. وشوفي بقى الفراخ البيضه هيبقى شكلها ايه. طيب هنحطه ليهم من عمر قد ايه؟ من عمر اسبوع عادي جدا. من عمر اسبوع بنبدأي تاكلي الفراخ البيضه الفول على العيش اللي هو اللي احنا بنحط ليهم، عشان احنا بنحط عيش مفروك ليهم من اول يوم. مفيش مشكله خالص. حطي بقى شويه الفول بقى، في عصيرك حبه فول كده وقلبيهم على العيش ده وسيبيهم مع بعض شويه لحد العيش ما يشرب الفول، وحطي لي الفراخ البيضه وشوفي جمالهم. حطي شويه ميه من ميه الفول على الفراخ الميه الفراخ البيضه وشوفي جمالهم. شوفوا انا بس بنص جنيه اكلت كل الفراخ اللي عندي، كل الطيور اللي عندي.
يعني انا مش عارفه اعمل لكم ايه اكتر من كده. يا جماعه التربيه سهله، بس اللي عايز يربي. وموضوع الاكل ده اسهل حاجه يعني. الفراخ والطيور ممكن تتاكل باي حاجه، ممكن يعني تقدري بفضل الله ان انتي تدبري امورك. بس اهم حاجه تاخدوا بالكم من النقط اللي قلنا عليها، انه ما ينفعش نحط حاجات عليها ميه للفراخ، ما ينفعش خالص. لازم نحط ايه؟ الاكل يكون ناشف. وقلت لك برضو الطريقه اللي هتحطيها للفراخ البيضه، هناخد الفول بقى من غير الميه اللي هي الحبوب، ونحطها على العيش المفروك او العيش المطحون ناعم، ونسيبه شويه كده يشربها، وبعد كده نقدمها للفراخ البيضه. بكده انا خلصت كل الكلام اللي عندي، وبجد الفيديو ده يستاهل يتنشر على مستوى البشرية كلها، عشان الناس يا جماعة تربي وتبقى مالية بيتها خير بأقل التكاليف. يعني انا بنص جنيه اكلت كل الطيور اللي عندي. في كده بعد كده توفير؟ بالله عليكم تدوا الفيديو ده حقه، لان انا تعبت فيه جدا جدا، وتعبت في تصويره، وتعبت حتى في الشرح والله. تعبت فعلا من الكلام. فيا ريت تدوا الفيديو حقه، يعني ما تبخلوش عليه باللايك وتعليق جميل، وتقولوا لي رأيكم في التعليقات. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.